معقولة ما حدا اجى لعنا من الشباب منوب؟ انت بترضاها عقيد بترضاها؟ والله ما بعرف شو بدي اقول لك يا ابو صفوان. نصري عزم شباب الحارة ولبوا العزيمة، ما فيني اقول لهم روحوا لهون وتعالوا هون. طيب وهلا شو الحل؟ ما بعرف. بمعيتك عقيد، بركي بيجوا شوية من هالشباب لعنا على البيت. والله بدك تعذرنا يا ابو صفوان، الشباب ما حدا منهم حيرضى يروح على عرس ابو وضاح مو معزوم عليه. منين الحكي عقيد؟ مين قال لك مو معزوم ابو وضاح؟ هو بذات نفسه. لك يا رجال، ابو وضاح كبير الحارة، ما في عرس بيصير بالشام ولا برات الشام الا بنعزم عليه. هلا بدك الشباب يروحوا على عرس كبيرهم مو معزوم عليه؟ لك يا عقيد الله وكيلك، قلت له لصفوان يعزمه، عزيم عمك ابو وضاح، بس بركي نسي. شو هالسلبي هاي؟ شو نسي ما نسي؟ المختار بنتسى يا ابو صفوان. بعدين مين هو صفوان لينسى ابو وضاح؟ الاصول انت تروح تعزمه، صح ولا لا؟ بعدين ما صار شيء. إذا بدك يصير له عراضة روح جيبه، بيعملوا له عراضة هو ونصري وبياخذوهم على الحمام بيحمموهم وعلى بيت أبو شومان بيحلقوا لهم. شو هالحكي عقيد؟ معقولة يعني ابني يجي يروح على الحمام بمعية نصري ويروح يقص شعره عند أبو شومان؟ ليش شو بو نصري يا أبو صفوان؟ مو ابن الحارة؟ مو بني آدم؟ بلا بس يعني. بس شو؟ أخي اللي عندي قلته، عقلك براسك بتعرف. خلاص خلص عقيد خلص بجيبه لهون. عجل لكان قبل ما تروح العراضة، راح أخرهم كرمال. خلص عقيد كلامك فوق راسنا. الله معك. خليه يجيب بقشته معه. ماشي ماشي. حجيت الحجاج نجله، حجيت الحجاج نجله، والقمر سلام عليه. قال لي يا أبي، قلت له يا عيون أبوك. قال لي بدي اشتري جوز حمام، قلت له مو على عيني. اعطيته مصاري ويا ريتني ما اعطيته. قد ايه كان عمره وقتها؟ شو كان عمره؟ كان عمره 10 سنين، وكنت شايفه وماني مصدق. ايه. وراح اشترى جوز حمام. يقبر قلبي شو فرحان فيه، الله يفرح قلبك مثل ما فرحت قلبه. نحن مين في إلا بالدنيا غيره؟ خليه يفرح وينبسط. بتصدقي يا ام رضا، أنا لما كنت قده ضليت أبكي جمعة بحالها لحتى أبي يجيب لي جوز حمام وما رضي يجيب لي. مشان هيك حلفت يمين من وقتها إذا تجوزت وإجاني أولاد ما أحرم أولادي من شي منوب. الله يديمك فوق راسنا. إيه ابن عمي، بدك تعمل حسابك نهار الجمعة ناخذ رضا على الست زينب. كمان بدي آخذه وزوره كل الأولياء والصالحين. إن شاء الله. ليه يا ابني؟ يا لطيف يا دافع البلاء، يا دافع البلاء، يا رضا رد علي يا أبي، رضا شو هيك وعدت؟ ضربني ابن أبو سليم بالحجر على راسي. رضا رد علي يا أبي، يا أبي كرمال محمد رد علي يا أبي.